السلام عليكم الاخوان، bonjour à tous، مرحبا بكم كاملين مع groupe Only Quinté. مرحبا بالناس المتتبعين ديالنا ديال اليوتيوب اللي كيشوفوا فيديو من بعد فيديو، عندهم كاين الرباح كاين الخساره، donc يكون اللعب وصافي هو l'essentiel. قبل ما نبداو ال quinté ديال غدا اللي غيكون في réunion 1 course 1 Saint-Claude ال plat، يعني quinté ديال الخلاص مع 12 قل القسمين. صراحة course très très ouverte، mais غنحاولو نعطيو احسن ما عندنا و احسن pronostic في هاد ال quinté اللي غنبداوه من بعد ما ندويو على ال quinté ديال غدا. donc بالنسبة لديال غدا، بالنسبة لديال اليوم عفوا، عطيتكم 7 نويمرات. الصباح هذاك ايفيتا مادريك ما يتلعبش، donc كان 6، بقاو 6 نوامر. هادوك 6 نوامرات لعبناهم حنا quinté quarté، donc جانا 15 ديستانسا و 5 جا بلاصتو، يعني كتبقى تشوف يعني كيطراو شي حاجات في شكل. بالنسبة لهاد ال quinté اصلا راه ما خلصش كاع، كونش ما جاش داك ال 5 كنشدو هاد désordre. ال 8 toujours عندنا اللور بين ال quatrième و cinquième place، هو دار deuxième، يعني تا داك désordre ما عندنا ما نديرو به وما لعبناش فيه بزاف. 6 نويمرات ما فتناهمش، donc هداك 5 صراحة تا هو الصباح يتلعب، ولكن باش تقبض 6 في la base ولا كاع تا 5 نوامر في la base وتهبط معاهم واحد واحد وتجيب désordre غتولي خاسر فيها. هادشي اللي كاين، هادشي علاش ما كنبغيوش نلعبو بزاف فحال هاد الكينتيات. مازال ديال غدا oui تلعب فيه 8 9 طوال كله وكيفاش كيلعبهم، على الاقل دوك 9 كتلعبهم روليطة 3 د العودان base وكتزيد double X والاخرين كتجيبهم، كتولي خاصك تحكم غير la base. كاين اللي ما عندوش مشكل، يعني على كل وعلى حساب جيبو، كاين اللي كيلعبهم كاملين 8 ولا 9 يخبطهم كاملين. Donc, on commence هاد ال quinté ديال غدا avec le numéro 1، c'est Episodia، l'entraîneur Pontal، le jockey c'est Stéphane Pasqui، deuxième، deuxième، troisième، septième et septième في la musique نتاعها. femelle غادا ب60 كيلوغرام ديال التقل، زادو عليها غير نص كيلو، donc غالبا ال 4 وغالبا ال 11. ال 11 متقل غدا وغالبا هي غالبا 9، 7 et 10، كتبقى automatiquement هاد ال un غادي نلعبها غدا هنا ك outsider. Et on continue avec le numéro 2، c'est Monsieur Gzo. Donc, l'entraîneur Barbero، le jockey Alexis Roussel، la corde 5، 6e، 8e، 1er، 9e، 5e et 4e. Donc, غالبو 13، 16 et 5 وغالب 11، 8 et 10، كيبقى صراحة يتلعب وغنلعبو غدا ك tocard. Et on continue avec le numéro 3، c'est Ami Dras، l'entraîneur Rossi، le jockey Hardouin، 11e، premier، deuxième، septième، septième في la musique نتاعو. donc كيبقى خاسر مع ال 1. قررت اي واحد كيغلبو ال 1، un براسها ما تايقش فيها، غدا غادي نقتلو. Et on continue avec le numéro 4، c'est Redouane، l'entraîneur Dels Angles، le jockey Christophe Soumillon، la corde 3، داير premier في ال quinté الاخر، huitième، cinquième et premier. donc من بعد ما ولا مزيان وكيبقى خاسر مع ال 11، رابح 1، 9، 7، 10 في داك ال quinté. زادو على هاد la course اللي غلبهم 3 كيلوغرام ونص ديال الثقل، malgré زادو عليه ما غاديش نفرط فيه وغادي ناخدو هنا في attention. Et on continue avec le numéro 5، c'est Little Fight، l'entraîneur Serlioz، le jockey Alain Lemaître، cinquième، premier، deuxième، huitième، cinquième et dixième في la musique نتاعو. donc كيبقى خاسر مع ال 16 بوحدو وغالب 8، 2 et 11، كيبقى كأحسن عود من l'aller الاخرى، وغادي ناخدو لكم غدا هنا ك outsider. نقدر غدا نختلف مع الصحابات بين favori، outsider، tocard، mais راكم عارفين داكشي اللي كيبان ليا. بعض المرات tocard ب78 كنحطو ك favori، كيكون عندي وكيتعلق وما عاطينو tocard، donc هنا كيبان لك الفرق. Et on continue avec le numéro 6, c'est Astrologia. L'entraîneur, c'est Lerner. Le jockey, c'est Vals Carmel. La corde 8, premier, 11e, 4e, 3e, 2e et 2e في la musique نتاع femelle de 5 ans. كتبقى خاسرة مع 5 9 14 وغالبة 13 et 10، donc جايباها la ligne automatiquement، ما يمكنش تفرط فيه. وغادي ناخد لكم ال six غدا ك tocard. Et on continue avec le numéro 7, c'est Prince Anodine, l'entraîneur Roi Trigon, le jockey Michael Barzalona, 5e, 8e, 3e, premier, 5e et 2e في la musique نتاعو. Donc كيبقى خاسر مع 4 1 et 9 وغالب 10 بوحدو. Pour moi, la corde 1 عندو. نشوف تقول لي كان كيمشي به، مشي ب55 déjà، ديما كيمشي خفيف، غدا 55.5. Donc pour moi في ال terrain ديال Saint-Cloud غادي نلعب السبعة ك attention حدا ال quatre. Et on continue avec le numéro 8, c'est Janori, l'entraîneur Faber, le jockey Madmit, la corde 14, femelle de 4 ans. يمكن غدا هو ال grand favori، غادي يكون عندو 15e، premier et deuxième في la musique نتاعو. Donc pour moi, automatiquement هاد العود ديال فابر غلبو 16 5 2 et 11. انا غنجي هنا وغادي نقتلو. اللي بغى يلعبو غدا يلعبو، المهم انا ما نلعبوش. Et on continue avec le numéro 9, c'est El Magnifico, l'entraîneur Smaga, le jockey Demero, 3e, 2e, 10e, 9e et 7e. Donc ولا كيمشي ب 55 كيلوغرام ديال الثقل. Il cherche la course ديالو malgré خاسر مع ال 4 5 1، كيبقى غالب 7 وال 1 وال 4 وال 6 وال 10 نيت براسهم. Donc pour moi غدا 9 كيبقى ك favori من les favoris المرشحين la course. Et on continue avec le numéro 10, c'est Tara. L'entraîneur, c'est Lerner. Le jockey, Ronan Thomas. La corde 15, 9e, 15e, 5e, 10e, 4e, 4e. كنظن غدا هادشي outsider او favori. بالنسبة ليا كتبقى خاسرة مع 6 13 4 1 9 et 7، automatiquement c'est mort. Et on continue avec le numéro 11, c'est Have Dancer, l'entraîneur Wesmer, le jockey Maxime Guillon, la corde 12, 8e, 5e, 7e, 5e et 5e. Donc le 11 حذاري ثم حذاري منه، كيبقى خاسر مع 16 5 2 غالب 8 4 et 1. Pour moi, automatiquement خصو يتلعب وبلاصتو هنا ك tocard. Donc من بعد ما خدينا 11 ك tocard, on continue avec le numéro 12, c'est Delta Spirit, l'entraîneur Gadbin, le jockey c'est Alain Barzalona, premier, deuxième, cinquième, neuvième, premier, premier, la corde 11, hongre de 4 ans، 54 كيلوغرام نتاع الثقل. Donc كيبقى خاسر مع ال 10، ولهذا automatiquement لا خاسرش مع ال 10. Donc 10 بقى غالبو جوج. تأكدوا من المزايا والخصائص ديالو، كيبقى عنده premier handicap غدا. زيادة على ذلك jockey apprenti ميكايل برزالونا راه هو مزيان. Donc 12 بالنسبة لي انا غدا نقصو عليه نقتلو، déjà باقي عندنا عودان وكاين خيول اللي هي ممتازة. Et on continue avec le numéro 13, c'est Korkar, l'entraîneur Begin, le jockey Chemno, la corde 16, 3e, 6e, 1er, 4e et 11e في la musique نتاعو. Donc 13 كيبغى غالب 10 وغالب 2 اللي خديناه ك tocard، خسر مع 6 بوحدو. Donc pour moi 13 غدا كاينه بلاصتو ويتلعب ك outsider. Et on continue avec le numéro 14, c'est Dorazio, l'entraîneur Wattel, le jockey Théo Bachiro, la corde 10, 6e, 4e, 7e, 3e, 7e, 3e, 2e, 3e في la musique نتاعو. كيبقى في la ligne ديال 5 9 ديال البولا وغالب 6. Pour moi ال 14 كاينه بلاصتو غدا وغادي نلعبو هنا ك favori. تا la course صعيبة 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 بزاف. Et on continue avec le numéro 15, c'est Palimero, l'entraîneur Hexet, le jockey c'est Maubien, premier, troisième, troisième, 13e, troisième et deuxième في la musique نتاعو. Donc كيبقى خاسر مع 1 11 5، كيبقاو احسن منه. ولكن غدا غادي ب53 كيلوغرام ونص ديال الثقل، هو مولف كيمشي ب58. هنا خسر مع موسيو كزو بعيد وغير ب53 كيلوغرام نيت ديال الثقل. اين terrain؟ Le même terrain Saint-Claude و المسافة نيت 2000 متر، donc automatiquement دابا غنقتلوه عن اقتناع. Et on continue à terminer avec le numéro 16. Donc 16 Vega Magique, l'entraîneur Montfort, le jockey 6, la corde 2, 3e, 4e, 7e, 5e, 7e et 6e في la musique نتاعو. كيبقى غالب 5 2 11 8. غدا ما جاش يتفلى معاهم وجاي يتضارب على la course ديالو، وغادي ناخدو هنا ك favori. 3 في 3 في 3، خصنا نلوحو شي واحد ال attention باش يبقاو 8 ديالنا مفروزين. Donc صراحة غدا quinté très ouverte، ما سخيس بتا شي واحد نخرجو من دوك 9. 4 و7 خرجتهم. Course très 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 ouverte كما كنشوف دابا هنايا، ما تقدر تثق فوالو. Donc كنحقر على هاد كوركار على حساب la corde 16 l'extérieur، غنحيدو من لهنا وغنديرو هنا ك attention. خصنا نسيليكسيونيو باش نختموها لان عندنا 11 عاوتاني، 3 نوامرات favoris، جوجات في outsider و tocard هادي، وتا داك 12 الاخوان بالنسبة اللي كيسمع الفيديو راه يتزاد هنايا. C'est un étranger premier handicap، الا دار la course مزيان راه يقدر يوصل لما لا. Donc غادي نزيدكم ملي خدينا نوامرات بزاف، غادي نعطيكم شي جوج نوامرات sélectionnés. Donc نشوفو النوامرات اللي غادي يعجبونا وغنقدرو نسيليكسيونيهم. غدا je te sélectionne 16 Vega Magique. Et je te sélectionne El Magnifico 9. 9 هذيك خدمة الأولى. Et غنزيد نسيليكسيوني شي نمرة وخليكم تزيدو الرابعة نتوما، خصها تكون ويكون ديال واتل الصراحة عندو 14 بوحدو. 9 طولنا في هاد الفيديو شوية، هاد sélection عاوتاني كتخربق فيها. Donc je te préfère 14 هنايا تا هو نزيد سيليكسيوني لي غيدي تيو باشيلو. Donc 3 د النوامرات لي كاينين في sélection هما 16 9 14 نيت لي كاينين ك favoris. ك outsider خدينا 5 1، ك tocard 11 2، في attention 4 7 13 12. بقى لي نقول لكم كان معكم groupe Only Quinté VIP. ما تنساوش les likes الفيديو نتاعنا، بارطاجيو مع صحابكم. Bonne chance à tous et à toutes et merci، والله يعاونكم الاخوان.